افعل وما تقولش. العيال الصغيرة أول ما بتتولد أو الأطفال الصغيرة بتمشي على نهج أبوهم وأمهم. يعني البنت والواد أول ما بيتولدوا بيمشوا تبع الأب والأم. طيب كمان شوية بيمشوا تبع المدرسة فبيبقوا اجتماعيين أكتر. ولما يكبروا شوية الحياة بقى تضرب فيهم بقى زي ما هم عايزين. المهم في البداية، عايز ابنك يصلي، خليه يشوفك وانت بتصلي. عايزة بنتك تلبس كويس وواسع، خليها تشوفك وانت بتلبسي واسع. عايزة بنتك تبقى بتصلي، خليها تشوفك وانت بتصلي. عايزة بنتك وابنك يصوم، خليهم يشوفوك وانت بتصوموا. مش مثلا تكون انتوا في رمضان ماسكين كوباية شاي وقهوة عمالين تشربوا وانتوا قاعدين وبتقولوا لهم صوموا. مستحيل هيصوموا. ليه؟ الواد والبنت الأطفال الصغيرة متبرمجين على إن أول ما بيتولدوا بيشوفوا أمهم وبيعملوا زيهم. بس خليهم يعملوا زيهم. خليكوا قدوة لأبنائكم عشان أبنائكم يكونوا قدوة ليكم في المستقبل. بس تتمرمغ بكده، مش تقول وما تعملش. في إيه؟ سلام.